السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دونك غنحاولوا نشوفوا اليوم كيفاش نديكلاريو دي بروسيدور ستوكي avec des paramètres de sortie. Donc tout simplement هاد النوع ديال البروسيدور يمكن ليها تاخذ دي بارامتر دونطري كما يمكن ليها ما تاخذش دي بارامتر دونطري، ولكن dans يعني à la fin il nous renvoie واحد دي بارامتر ديجا في لا سورتي، يعني كتعمرهم لداخل وكتخرجهم على برا. لذا هاد النوع ديال البروسيدور normalement il doit avoir un traitement à l'intérieur au cours de laquelle il va attribuer des valeurs à هاد les paramètres de sortie. يعني هاد les paramètres de sortie كعمروا لداخل وقت في الوسط ديال البروسيدور فاش كتكون تريتمون كيعمر، وفي الاخر كيخرجوا لينا على برا، كيخرجوا لينا لا فالور اللي عامرين بهم. هاد لي فالور دو سي بارامتر ils peuvent récupérer par les applications clientes. donc خدامين بشي ابليكاسيون اما بجافا ولا بالفي بي ولا بالسي شارب ولا دلفي ولا اي لغه، غنديروا ان كونيكسيون وغنزيدوا واحد كومون ديراج في الانترفاس، نزيدوا واحد اس كيو ال كوموند اللي غادي نلاقيوها مع واحد لا بروسيدور التيب ديالها غادي يكون بروسيدور ستوكي. وبالتالي هكذا يمكن لينا نستعملوا دي فاريابل ولا دي بارامتر نبارامتروا هذيك البروسيدور ستوكي في وسط داك اس كيو ال كوموند، وكم سا تاخذ تريكوبيري دي بارامتر دو سورتي من عند ديريكتومون من عند البروسيدور، من عند السيرفر تعمر هذيك البارامتر وتافيشا او نيفو ديال داك الكونترول ولا بالضبط في هذيك الانترفاس. دونك سي بور سولا il n'est pas normal باش واحد لا بروسيدور ستوكي ديكلارينا فيها ديجا البارامتر دو سورتي ولكن ما كيعمروش، يعني ما كانش افيكتاسيون وسطها ديال هاد لي فاريابل، ما تافيكتاوش ليهم لي فالور في التريتمون. Comme on remarque, les procédures qui utilisent les paramètres de sortie, donc هاد les procédures يقدر يكون عندهم un paramètre d'entrée ولا يقدر ما يكونش عندهم un paramètre d'entrée. يقدر يكون عندهم بزاف لي paramètres d'entrée اولا ما عندهمش كاع paramètres d'entrée. les paramètres d'entrée هنا في هاد السلايد غنشوفوا اللي ما غاديش يكون عندهم paramètre d'entrée ولكن عندهم paramètre de sortie. في الكاتريام كور خاص بالبروسيدور ستوكي غتشوفوا كيفاش كاتريام سيونس اللي خاصه بالبروسيدور ستوكي غتشوفوا كيفاش نورمالمون كنديكلاريو بروسيدور ستوكي وعندها لي بارامتر دونطري و لي بارامتر دو سورتي. اذا بور déclarer ou là pour programmer la procédure stockée, la syntaxe est la suivante. Donc create procédure ou سميت البروبريتير مثلا DBO وسميت لا بروسيدور. وبالنسبه لي بارامتر دو سورتي خصنا كل بارامتر نعطيوها سميه والتيب ديالها، وضروري خصنا نزيدو اوتبوت سي اوبليغاتوار بالنسبه لكل بارامتر دو سورتي. لذا نقدروا نديرو فاصله ونديرو بروميير بارامتر اللي هو دو سورتي، نديرو دوزيام بارامتر دو سورتي والتيب ديالو واوتبوت، وهكذا يمكن نديكلاريو كاع لي ديفيرونت بارامتر اللي عندنا. ونديرو از وغنديرو اما اون انستركسيون ولا ان بلوك دانستركسيون. الا كان عندنا بلوك غنديرو بيدين و اند. Voilà. Concernant l'exécution, on va déclarer ou on déclarer les paramètres de sortie. Chaque paramètre on déclare le nom d'ILA ou le type d'ILA. On dit facile ou le nom du paramètre tani ou le type d'ILA ou le facile ainsi de suite. Comme les types, les paramètres, on dit les types d'ILA ou bien facile. Sinon on peut déclarer séparément. البارامتر الاول التيب ديالو ديكلار البارامتر الثاني والتيب ديالو ديكلار البارامتر الثالث والتيب ديالو انسي دو سويت. هذا كدار قبل ليكزيكسيون. علاش؟ لان هذا لو نون دو بارامتر كيكون هنا، وما نساوش بان لو نون دو بارامتر ديال السورتي
ولا d'entrée خاص ضروري تكون il doit peut-être procéder par arrobase obligatoire. إذن في l'exécution نغوتو على la clause ولا نستعملو la clause exec ونديرو سمية لا procédure ومن بعد سمية البارامتر دو سورتي وضروري نزيدو اوتبوت. علاش هنا؟ باش يعرفنا باننا حنا ماشي حنا اللي غنعطيوها، هو اللي غادي يجيبها لينا. ويمكن لينا نديرو فاصله ونعاودو نديرو ثاني البارامتر الثاني ويعني ولا بانه راه سورتي اوتبوت تيب بلاش لان فيه ديكلارينا مع ديكلارين. بالنسبه لهاد لي بارامتر يمكن لينا ندوزوها هاد الشيء من هنا حتى لهنا وسا مارش، ولكن المشكل اون دوا فيزواليزي لي دوني. او نيفو ديال لي سكيل كنزيدو هاد برانت ويمكن لي ندير ان تكست اونتر كوت وندير بلس ونكونكاتينيه مع واحد لا فاريابل اللي هي غادي تكون سورتي مع البروميير فاريابل. عندي الحق هنا ندير لوردر اللي بغيت، ما عنديش مشكل، ولا نبين اللي بغيت كوم بارامتر دو سورتي. البارامتر دو سورتي الا كان تكست كنحطوها ديريكتومون، كانت عدد خاصنا على شكل نيميرو ولا مونيتور ولا فلاوت ولا دوبل، خاصنا ضروري نديرو اس تي ار ولا كاست ولا كونفيرت باش يردوها سترينغ. ويمكن لينا بلس نكونكاتينيها مع تكست ثاني مثلا، و بوركوا با نديرو كونكاتيناسيون مع لا فاريابل الثاني. Voilà, exemple, il nous demande de créer une procédure stockée nommée SP, nombre employé. Donc, cette la procédure, هذه السمية اللي غنعطيوها، ومطلوب منها باش ترجع لينا في لا سورتي العدد ديال لي زومبلويي بالنسبة كاع لي ديبارتمون. دونك بحال غنمشيو نشدو لا طابل أومب وغنحسبو شحال فيها من واحد. هادشي اللي غنديرو ناخدو tout simplement la question من هنا. دونك جو ريبيت، اول حاجه هو بعداك قبل ما نبداو في لا بروسيدور ستوكي وقبل ما نفكروا في واش سورتي ولا اونطري، اول حاجه نفهموا السؤال. دونك il nous demande de créer une procédure stockée، ها السميه اللي غنعطيوها لها، ولكن كي va faire retourner واحد لو نومبر دامبلوي بالنسبه كاع لي ديبارتمون، ما كاينش بور شاك ديبارتمون. دونك هنا ليدا ما كاينش ان جروب باي. دونك ليدا اول حاجه غنديرو ان سيليكت ايطوال فروم امب. نورمالمون هادي غتعطيني تجيب لي المعلومات على كاع لي زومبلوي، ولكن انا باغي العدد، لذا غنستعمل كونت ايطوال ديالها ديال. دونك هادي نورمالمون غتمشي تجيب لي تو لي لو نومبر ديال لي زومبلوي، لو نومبر ديال تو لي زومبلوي. سي بون، دابا بعد ما تصوبت غنمشيو وغادي نافيكتوها اون فالور باش بلا كوموند سيت اروباز وغنديرو نومبر امب، هادي لا فاريابل، وغنافيكتيها بايغال لاش لهاد الروكيت. دونك هاد لا روكيت الكونتوني ديالها سي ان نومبر نبلاصيه هنا. نورمالمون هكذا سا مارش با، علاش؟ لانه نورمالمون هكذا فاش نيكزيكوتي سا فا با دوني لو نومبر، علاش؟ لان خصنا نديكلاري هاد لا فاريابل. لذا غنديرو ديكلار وغنشدو هاد لا فاريابل باش نعطيها لو تيب ديالها هنا. دابا سا مارش. اشكاليه هو ان هاد لو نومبر هذا راه عمر ولكن خصو يتبان. دونك لذا بعد ما درنا هاد العمليه غندوزو دابا سيت فوسي بوغ افيشي. دونك هكذا ما غتافيشاش، ديجا راه عامره لا فاريابل ولكن خصها ناخدوها من عندها ونافيشيوها. دونك كوموند برينت وغادي اونتر كوت غنكتبو سميت شي تكست وغادي نكونكاتينيو مع لا فاريابل ديالنا اللي هي اس تي ار مع الفونكسيون
مع الفاريابل ديالنا اللي هي arrobas nombre وغنكاستيوها ولا غنردوها سو فورم string وهنا غنكتبو لو نومبر توتال دي زومبلوي وغنجربو باغ لا سويت. فوالا هنا سا مارش. بعد ما درنا هاد العمليه غنشدو هاد لا روكات هي نفسها هادي سي تي اس كيو ال غنردوها على شكل بروسيدور ستوكي لذا غنديرو كرييت وغنديرو بروك وغنسميوها بي اس اندرسكور نومبر توتال امب. دونك هادي سي اون بروسيدور سينو يمكن لينا نسميوها كيما قالوا لينا هنا سينو يمكن لينا نسميو هاد السميه كوبيي ونعطيوها ليه هنا كاريمون سي بون. دونك هادي سميت لا بروسيدور. دابا باغ لا سويت هذا لا فاريابل الاول. دونك الفاريابل الاول هو arrobas nombre امب دو تيب انت ولكن خصني نقول لي بانه اوتبوت باش نعلم اوتبوت باش نبينو بانه راه انا اللي هو اللي خصو يجيبو ماشي انا اللي غنعطيه. ولذا غنديرو از وهنا سيليكت. كون ان عندي سات وعندي برنت نورمالمون حسن ندير نورمالمون بيجين وفي الاخر نزيدو اند. نصيحه فاش تكون عندكم اكثر من انستركسيون حاولوا ما امكن ديما تزيدوا بيجين اند باش هاد لي انستركسيون ما يكونش عندك مشكل. ولو هذا من بعد غنحيدوها. المهم دابا حاليا لا بروسيدور il peut normalement être يعني effectuée exécutée et ça marche. اما نديرو هاد العمليه ولا يمكن ليا عوض ما نعطيو سيليكت هكذا يمكن لينا كاريمون نشدو هاد لا فاريابل ونافيكتوها في وسط لا روكيت هي راه فيزابل. يمكن لينا نديرو هاد العمليه هكذا ونحيدو هاد السات با لا بين باش تكون حتى هي راه فيزابل يعني سا مارش. قال لينا il existe. دونك هنا جو دوا la modifier بalter وبالتالي voilà ça marche. Donc pour l'appeler غنديرو exec وسميت la procédure ولكن خصها l'argument ديالها لذا كنجيب l'argument ولكن خصني قبل ندير ديكلار ونعطي سمية الفاريابل هنا بالتيب ديالها ومن هنا نزول لو تيب. دونك هكذا جو بو يعني utiliser هاد لا بروسيدور و il va me communiquer هاد لا فاريابل. فقط بقى خصني pourquoi pas نافيشي لو كونتوني ديال هادي. لذا حسن نحيد هذه دفات انها تصيفط ليا اون فالور اللهم حتى كيرجع عندي تيخرج على برا ونقراه بلا ما نطلب منها من برا تخرجوا ليا. اذا هادشي علاش جبت هذيك لا لين وخرجتها برا. اتونسيون هنا دابا هكذا راه سا مارش. شو تعاود علاش تعاود لانه تو سامبلومون هاد لا بروسيدور فيه الديكلارات وعاود ثاني الديكلارات. لذا باش ما تعاودش انتو لاحظوا غنزيدو هنا 2 وهنا 2. دونك غنعاود كرييت وندوزو لا بروسيدور اي سا مارش. دونك الوقت فاش كنغوت على هادي
غتبان juste مرة. donc exécuter ça marche. ممكن هاد الفاريابل هادي ديكلارا مختلفة على داكشي في الداخل. ممكن مثلا هنا نقدروا نلاحظوا درتها نومبر راه سا مارش حتى هي، دونك ما كاينش مشكل. فوالا هذا بالنسبه للبروميير اكزارسيس. من بعد غنشوفوا دوزيام اكزارسيس. دونك جو ريبيت بور ريزومي، هذه ليكزيكسيون ها هي، هذه الكرياسيون ديال البروسيدور، وهذا لو تي اس كيو ال ديالها. لو تي اس كيو ال يعني هذا روكات عاديه، يعني نورمالمون اشاك فوا غتبقى تكومبيلا وتريطا يعني تكوريجا. اما هذه ديجا الي كومبيلي هذه هنا غتكريا، ولكن هنا ديجا راه كومبيلي هنا. فوالا هذا كونسيرنون لا بروميير كيستيون. غنمشيو نشوفو الدوزيام كيستيون ولا الدوزيام اكزارسيس. فوالا دونك هذا هو لا ريبونس. انا خدمت معكم، يمكن لينا نخدمو كونفيرت حتى هي راه فوزابل. Deuxième question, il y a normalement on doit établir une procédure stockée, select max num, qui renvoie une valeur de retour qui est le plus grand numéro de l'employé de la table employé. Donc غتمشي تقلب لينا في لا طابل امبلوي على اكبر عدد، ما لقاتوش غتصيفط لينا زيرو فحال لقات لا طابل فيد. لذا غناخذ هذا ليكزارسيس وغنخدموا عليه ensemble. Voilà, donc on va comme la deuxième question. Donc l'IDA. Voilà, donc il y a la question تانية ولا l'exercice الثاني. donc fait l'exercice qui m'a dit غنمشي نصوب واحد لا بروسيدور، هذه السميه اللي غتكون غتقلب لينا على اكبر عدد في لا طابل امبلوي في النمره في الكلي بريمير. في الكلي بريمير سيبوزون اون فو فار لانسيرسيون، غنديروا لانسيرسيون. قبل ما نديروا لانسيرسيون كتاكدوا بانه غنانسيريو واحد لامبلوي ولا مثلا واحد لونجسترومون، وخاص يكون بواحد الطريقه ديال لانكريمونطاسيون، خاص يكون انكريمونطي. لذا غنحتاجو اون بروميي لو الماكسيموم ديال هذاك الكلي، خصنا نعرفو شحال كان داخل. دونك عوض من لذا دونك عوض ما نديرو سميت لو شون كلي بريمير اوتو انكريمونتي، يمكن لينا في الانترفاس هي اللي غادي تانكريمونتي. لذا اول حاجه غنمشيو نصوبو لا روكات هي الاولى، نصوبو تي اس كيو ال، ومن بعد غادي نحاولو من بعد نصوبوها على شكل مونطيرو في لا بروسيدور ستوكي. دونك لذا بور افوار الماكس دابا حيت غنقلبو على اكبر عدد، اذا نسيليكت ماكس، وبالتالي ديالاش ديال ان نيميرو. دونك عندي نيم، وهادشي كلشي غنجيبو من لا طابل اونب فروم اونب. دونك نتاكدوا بان هذه سا مارش. فوالا بعد ما لقينا الماكس غنمشيو نافكتيو لواحد فالور. لذا غنديرو 7 وغنديرو اروباز ديال ماكس بوركوا با هي نفسها ايتيغال هاد سيليكت ماكس. سينو راه يمكن لكم ديروا ديريكتومون سيليكت اروباس ماكس، يمكن لينا نديرو هكذا ايغال هنا حتى هي راه فيزابل بوغ ايفيتي كثرة لي زيكريتور. دونك بعد ما درنا هادي اما هكذا ولا نديرو ساتان. بعد ما درنا هاد العمليه غنمشيو دابا ساتفون زين نديكلاريو ديك الفاريابل. دونك ديكلار هاد اروباس ماكس على شكل نورمالمون كون ان نيميرو، دونك سي انت سي بون. دونك نورمالمون هكذا راه غادي يمشي
يجيب هو يعمر لينا هاد ماكس، ولكن المشكل خصنا نافيشيو اللي دا برنت وغنديرو ليه str ديال ماكس. غادي نبينو هذا ديريكتوم. دونك الا مشينا تبينوه فوالا ها هو بعد جاب لي اكبر عدد سي بون. ولكن بارفوا كما قالوا لينا هذه في حالة كان لا طابل عامرة فيها دي دوني او موان فيها اون فالور. سي لا طابل il est vide il y aura un problème. C'est pour cela غنديرو واحد الكونديسيون. دونك غنمشيو نتيستيو على ليكزيستونس دو دوني. الا كانت او موان كاين ان انغيسترومون غادي يدير هادشي. سي بور سولا غنديرو if. دونك if select ولا if exist نقولوها l'existence if exist ونحلو القوس نسدو باش في وسطها غنحطو لا روكيت ديالنا اللي هي select étoile from omp. select étoile from omp. donc if exist خاصو يدير هادشي اللي دا غنديرو begin وفي الاخر هادشي كلشي غادي يدوز وسط هاد نورمالمون هاد begin وفاش غادي يسالي غادي يدير end اللي دا هادي في حالة لا لقى. في حالة لا ملقاش دونك else غنعمرو هاديك نورمالمون هاد لا هاد ماكس غنعمروها بزيرو. دونك set arrobase max égale 0. نعطيو la valeur 0. C'est clair? Donc normalement هادشي ça marche. voilà جاب لينا العد. ولكن نورمالمون سي جامي كاينه عندنا اون سميتها لا طابل لي فيد اللي دا هاد لا طابل اللي عندي انا هنا عامره. غنمشي نرجع للسكريبت ديال الباز دوني وغادي نكري اون طابل مثلا غنسميوها امبلوي. لا طابل سميتها امبلوي ولا امب مثلا هاد امب غادي نتاكد بان هاد لا طابل ما كايناش لذا دروب تيبل امب فوالا. دونك جو ريبيت غنزيدو دابا غنزيدو لا طابل جديده فيد سي بون. بعد ما زيدناها نرجعو الكود ديالنا وغنتيستيو على هاد سميتو. دونك حنا متاكدين بان هاد امب دابا ما لي فيد لذا غنتيستيو واش فعلا غادي يخرج ليا زيرو وي و نو. دونك اكزيكوتي سي بون ولكن خصو نافيشي لذا غنزيد هنا لافيشاج حتى هو هنا ونضطر نزيد بيجين حندخل السيبغوتين الثانيه والسيبغوتين الثانيه ما فيهاش برانت. هذاك الشيء علاش ما بين ليا والو. اذا باش يبين ليا خاص تكون برانت باش نعرف لا فالور نعرف لا فالور بالضبط اللي غادي يخرج ليا. دونك جو ريبيت فوالا اكزيكوتي وفويي يخرج ليا لا فالور 0. دونك سا مارش.
D'abord, je répète, إلا كانت عامرة غادي يخرج ليا العدد الكبير. كانت خاوية بحال ان خاوية ما فيها حتى حاجة، ما فيها حتى شي امبلوي، دونك غادي يخرج ليا زيرو. سي بون، هادشي اللي طلبو في كيسيون. بعد ما صوبت الغوكات يمكن لي دابا نصوبها نمونطيها على شكل بروسيدور. دونك كونترول سي، ومن بعد غندير ردها على شكل بروسيدور، غنمونطيها. اذا غنديرو تو سامبلومون كرييت، وغنديرو بروك، و سميناها بي اس ماكس ولا نومبر نيم ماكس. سينو ناخدو السميه، قالوا لي هنا سميو، ناخدو من هاد اس بي ماكس نيم، ناخدوها من هنا على حسب السؤال. كونترول سي، فوالا نسميوها بهذا الشكل. اذا هاد لا بروسيدور غتحتاج واحد البارامتر دو سورسي، اللي اذا هاد البارامتر دو سورسي هو هذا اللي مافيكتي ديجا هنا، هو غناخدو هنا، وغناخد لو تيب ديالو، ها هو هنا. خصني نقول لي اوتبوت، ولكن نزول هادي لان ما بقى حتى هاد البرانت بلاش با لا بين، لان غندير برانت على برا. دونك غندير بعداك، نزيدو بعداك هنا اوتبوت باش يعرفني بانني محتاجه في صورتي. دونك حتى هاد ماكس بلاش، هاد البرانت ديال هاد ماكس بلاش. لذا غنمشيو نغوتو دابا على الغوكات. دونك نورمالمون هاديك خصها دوز، خصنا واحد از. دونك الا دوزنا هادي سا مارش. اذا غنغوتو على بروسيدور ديالنا، غادي نديرو لها هنا اوتوماتيكمون اكزيك، ونحطو لا بروسيدور ديالنا السميه ديالها، ومن بعد خصنا نديرو لا فاريابل و انت. هادي هنا غنديكلاريو قبل لو تيب ديالنا اللي هو ماكس على شكل انت بلا كوموند ديكلار. سي بون، دابا بريسك سالينا، غنافيشيو. دونك فويي نورمالمون هنا راه كاينه رجع ليا زيرو. علاش؟ لان هاد امب 1 الي فيد، الي فيد. دونك هادشي علاش رد ليا زيرو. دونك سيبوزون جي موديفي هنا، حيت 1. دونك امب عندي عامره، هاد لا طابل عامره. اوتر شوز لا باز دوني راه غتلقاوها في لو ليان، غتلقاوها في لو ليان في الفيديو لتحت. لا باز دوني غتلقاو التسكريبت اللي هو كوريجي. دونك جو ريبيت، سي جامي جي موديفي هاد لا طابل امب بي 1 بي طومب بي امب، غندير هنا التر باش نعاود نموديفي لا بروسيدور، وبالتالي غنحاول ندوز من جديد هاد لا بروسيدور حتى لهنا. داكور. اذا اكزيكيسيون، فوالا. دونك ليكزيكيسيون اوتوماتيكمون راه تيكزيكيتات. دونك فحال لا اكزيكيت هاد درت لابيل، لاحظوا غادي يجي فقط النيميرو ماكسيموم. فوالا. دونك لا بروشين اكزرسيس ان شاء الله، لا بروشين فيديو غتلقاو فيه لا بروسيدور اللي فيها بارامتر دونطري اي بارامتر دو سورتي ان شاء الله. Merci pour votre attention.